أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال الله تعالى في شأن حبيبه وحبيبنا مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلوا عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. يا أيها الإخوان، أول أعرض لكم تحفة جميلة أبدية، وهي تحية الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية أشكر أساتذة الجامعة دار العلوم الأفضلية، هم الذي أعطوني الفرصة لأحدثكم إليكم بموضوع الأخلاق النبوية. يا أيها الإخوان، الأخلاق هي أموال الشعوب قد حثت عليهما جميع الأديان ونادى بها المصلحون، وهي أساس الحضارة ووسيلة للمعاملة بين الناس. وللأخلاق دور كبير في تغيير الواقع الحالي إلى العادات الجيدة. لذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فبهذه الكلمات حدد رسول الله صلى الله عليه وسلم الغاية من بعثته، أنه يريد أن يتمم مكارم الأخلاق في نفوس أمته والناس أجمعين، ويريد للبشرية قانون أن تتحلى بالأخلاق الحسنة والبعد عن أفعال الشر والآثام، يؤديان بالمسلم إلى تحقيق الكثير من أهداف نبيلة، منها سعادة النفس ورضاء الضمير، وإنها ترفع من شأن صاحبها وتشيع الألفة والمحبة بين أفراد المجتمع المسلم، وهي طريق الفلاح والنجاح في الدنيا والآخرة. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شاء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن خلق. يا أيها الإخوان، انظروا إلى أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، بأن من حسن خلقه دخلوا كثيرا من الناس في الإسلام بسبب حسن خلقه. اللهم ارزقنا حسن خلقه يا ربي يا ربي يا ربي، وما علينا إلا البلاغ المبين.